طيب دلوقتي بعد ما اتعرفنا على كل ده، احنا لسه بنتعرف، لسه بنتحسس طريقنا بس خلاص. فالمرحله اللي احنا فيها دلوقتي عايزين بقى نعرف طيب ايه الاجزاء المختلفه في الطياره. اوكي، وهنا هفوكس اكتر على اير كرافت، وهاجل الحته بتاع السبيس كرافت لما نيجي نتكلم في السبيس. هدي السبيس فتره اطول عن الاوريجينال اللي في الجدول ان شاء الله، واخلي ايه ان انا اتكلم على السبيس فيكلز مع بعضها مع السبيس ميشنز وكلام من ان شاء الله. فكل الطيارات سواء الطيارات دي مدنيه او حربيه ليها مين كومبوننتس كومن. يوجوالي لما بتشوف حاجه زي كده بتقول دي طياره. خليك عارف ان انا لما هتكلم النهارده بالذات، اما هتكلم على الكومن ايركرافت. كلمه كومن دي معناها ان في نون كومن اكشولي في طيارات كتير قوي ليها اشكال غريبه. اوكي، وستيل طيارات، وهنشوف بعض الامثله منها، والامثله ملهاش اول من اخر. لكن المين كومبوننتس بتاعت اي طياره مشتركه، والمين كنترول سيرفيسز كمان او الموفينج سيرفيسز كمان مشترك. كنت عملت كليب صغير باستخدام الطياره دي. مين فيكم اللي كان عامله؟ عمرو؟ احمد. انا كل مره اقول لك يا عمرو، مش كده؟ ما اعرفش ليه معايا عمرو. كان عامل لنا الطياره دي وعملت عليها فيديو صغير. دي طياره والله مش وحش. putting in mind طبعا هي معموله في 3 دقايق، يعني الراجل عملها يعني بالكتر، عملها لنا بسرعه جدا. ستيل فيها المين كومبوننتس اللي احنا عايزين نتكلم عليها، والفيديو اللي موجود كان بيتكلم على المين موفمنتس، يا ريت لو تشوفوه. ايه المين كومبوننتس اللي انا اقصدها دي؟ اول حاجه الوينج. اوكي، طياره دايما اول حاجه بنفتكرها الجناح، وفي ما يسمى بالفيزلاج. اوكي، كلمه فيزلاج مقصود بيها دايما الجسم الرئيسي بتاع الطياره، اللي هو انت بتبقى قاعد فيه او الشنطه بتبقى قاعده فيه او الطيار بيبقى قاعد فيه. ومع ذلك هنشوف اكسبشنز للكلام ده. وما يسمى بالامباناج. امباناج كلمه مش مستخدمه كتير، يعني يمكن فيزلاج تلاقي ناس اكتر تعرفها، لكن امباناج ناس قليلين يعرفوها. ده الاسم المجمع لمجموعه الديل. خلاص؟ اوكي. والاندر كارج probably يعني مش بلاش مش هتلاقي، بس يعني الغالبيه الفظعه بتاعت الطيارات هتلاقي فيها الاربعه مين كومبوننتس. الاندر كارج ساعات بنسميها اللاندنج جير، مش هنتكلم عليها في المحاضره بتاعتنا خلاص، لكن هي دي اللي بتنزل عليها. اغلبنا بينتظر نشوف عجل، لكن الاندر كارج ده ممكن يكون سكيد، طيارات بتنزل على الثلج. وممكن اندر كارج ده يكون حاجه زي المركب، طيارات بتنزل على الميه. ممكن الاندر كارج ده يكون سترات لو انت هتنزل فيرتيكال. وان كنت انا ما شفتش طياره بتنزل كده، لكن شفنا السبيس ميشنز اللي نزلت على القمر كلها نزلت كده، صح؟ والطيارات الهليكوبتر لو نزلت فيرتيكال ما نزلتش على ممر، لو نزلت فيرتيكال بتنزل كده، بس يوجوالي بيبقى يا عجل يا سكيدز برضه، مش كده؟ تعالوا ناخدهم واحده واحده ونحاول يعني نتكلم شويه زياده عنه. اول حاجه اللي اتكلمنا عنها الوينج، والصوره اللي قدامكم دي يمكن مستخبيه شويه بكلمه وينج، لكن دي صوره طياره اسمها نورثروب، اتعملت سنه 47. الطياره دي من التايب اللي بنسميه فلاينج وينج. فلاينج وينج بمعنى ان الطياره كلها عباره عن جناح. واعتقد ان احنا شفنا المره اللي فاتت صوره لطياره من هذا النوع اللي هي الهيليوس، مش كده؟ طياره عباره كلها عن جناح. بقيه الحاجات بتاعتها، طب الناس بتقعد فين؟ هتلاقي الطياره قاعد هنا. الانجن فين؟ هتلاقيه تحتيه. طب الديل فين؟ ملهاش ديل. امال الاستابلايزيشن بيجي ازاي؟ زي ما هنشوف في علاقه مباشره ما بين الاستابلايزيشن وبين التيل. اوكي؟ لا، الاستابلايزيشن بنعمله باجزاء من الوينج. اوكي؟ اند سو اون. ففلاينج في كتاب لطيف جدا عندي، طب حلو كده، اوكي، اسمه تيلس ايركرافت.
تيلس، الطيارات اللي بتطير من غير جناح. كله بيتكلم بقى على المشاكل بتاعتها وازاي تقدر تعملها ديزاين نعم؟ مش سامع. مين كان عايز يوصل لي رسالة؟ من غير ديل. انا اسف. اوكي؟ لو هنشوف طيارات بتطير من غير جناح برضه. خلاص؟ الراجل اللي شاف الفيديو ده غشش كل حاجة. هيستوريكالي احنا بنسمي الطيارات دي اللي هي بالنسبة لنا دلوقتي كلاسيكال بنسميها مونوبلينز. مونوبلينز ليه؟ لأن ليها جناح واحد. خلاص؟ هو في طيارات ليها أكتر من جناح؟ اوكي؟ اكشوالي اوريجينالي الطيارات كانت بأكتر من جناح. خلاص؟ الطيارة اللي ليها جناحين بنسميها باي بلين، واللي ليها 3 بنسميها تراي بلين. في حاجة ليها 4 أنا ما شفتش. Is it impossible؟ لا مش impossible. يمكن واحد بس ساعتها تبقى طيارة مربعة، حاجة غريبة شوية. لكن ايه اللي كان بيخلينا نعمل الطيارة بجناحين او ب3؟ احنا محتاجين ليفت، والليفت ده مرتبط بمساحة الجناح. بس لو هعمل الجناح مساحته كبيرة معناه ان انا محتاج ستراكشر قوي. اوكي؟ فالستراكشر القوي في اوائل القرن العشرين كان بروبابلي هعمل ستراكشر خرسانة او ستيل. وفي الحالتين ما كانش هيفيد. صح؟ فقلنا نعمل ايه؟ طب تعالى نقسم مساحة الجناح دي على حتتين فوق بعض. Is this good? It turned out to be useful. I get the lift almost the same amount of lift. The structure weight أقل. بس برضه still كان الستراكشر عنده فيه problems وكنا بنضطر نربطه بأسلاك وحاجات كده. خلاص؟ مع سرعة الطيارات ما بتزيد اكتشفنا ان الأسلاك دي والحاجات الستراتس اللي محطوطة دي بتعمل لنا مشاكل تانية. دراج. السرعة عليت، دراج بيعلى، وهي شكلها مش ستريم لاين، فبنبتدي نحاول نعملها ستريم لايننج. however still they were a problem. لغاية ما الحمد لله قدرنا نطلع مونوبلين. اوكي؟ لكن دلوقتي انا اقدر اقول لك ان انا if I can make a biplane او triplane من غير مشاكل الستراتس دي I would do it. ليه؟ بتعمل لي higher maneuverability. فلو عايز اعمل طيارة مثلا ايروباتيك، لو عملتها باي بلين يمكن تديني مانوفرابيلتي اعلى، يمكن مش دايما. فارجع بقى انت للي كنا بنتكلم عليه المره اللي فاتت، المشن. مطلوب منك تطير على ارتفاع قد ايه وسرعه قد ايه، مطلوب منك مانوفرابيلتي شكلها قد ايه، مطلوب منك تعمل حركات واكسلريشنز شكلها قد ايه. اكوردنجلي اختار الديزاين بتاعك. النهارده اغلب الناس بتفكر مونوبلين. Is that the best solution? Never take something for granted. لو كل الناس بتعمل يمين ستيل انت ممكن الشمال بتاعك يبقى حلو. خلاص؟ ف don't stick للconventional wisdom. الأجنحة بتاخد أسامي مرتبطة بشكلها مش بس برقمها، مونوبلين وباي بلين وتراي بلين. كمان بنسمي rectangular wing، trapezoidal wing وelliptic wing. trapezoidal ده ساعات بنسميه tapered وساعات بنسميه trapezoidal. في الحالتين احنا بنتكلم على نفس الشكل، مش كده؟ الثلاثة دول بنقول عليهم straight wings. اوكي؟ ليه تقدر ترسم خط مستقيم هنا وهنا وفوق؟ ده straight wing حتى لو شكله مش واخد شكل المستطيل. اوكي؟ طيب امال في حاجه مش ستريت؟ اكشولي اغلب اللي انتوا بتشوفوه مش ستريت، مش كده؟ اغلب الطيارات الكوميرشال النهارده بتلاقيها بتقع في الكاتيجوري ده، واخده سويب باك وينج، جناحها مسحوب لورا كده. خلاص؟ ده له تو افكتس، واحد منهم ايرودايناميك عشان ابعد الويك ده نتكلم عنها بعدين. اوكي؟ والتاني ستابلايزنج. وفي ديتيلز ثانيه مش ضروري نتكلم فيها دلوقتي. خلاص؟ بس لما سرعتي بتزيد بحتاج اخد جناحي لورا شويه، بيساعدني احسن في الطياره. يا ترى الطياره ممكن
تغير شكل جناحها. اوكي، زي ما بتغير اتجاه الثراست بتاعها، وشوفنا الفيرتيكال تيك اوف اند لاندنج اير كرافت وكلام من ده. طياره زي الاف 14. اف 14 دي ولا اف 15؟ 14 ده مش كده؟ الاف 14 بتعمل ما يسمى بالمورفينج. مورفينج بمعنى ايه؟ بمعنى انها بتغير شكلها وهي طايره. at low speed بتلاقيها مطلعه الجناح لقدام. this is more effective و more efficient في الطيران، وبيساعدها اكثر انها تطير بسرعات اقل. لكن at fighting انت مش عايز حاجات كده ايه محذوفه بعيد، انت عايز كل الجسم يبقى ملموم. وفي السرعات العاليه كمان والسوبرسونيك فلايت تحتاج الشكل ايه يكون واخد مسحوب كده. اوكي، فبتقوم لما جناحها لورا. is this good؟ I would argue it is not. خلاص، بس it's good for that design maybe. لكن يعني واحد من الريفلكشنز اللي تقدر تبص عليها على طول، كم طياره بعد الاف 14 عملت نفس السيستم. اوكي، فايتس وركينج. it has problems. اي حاجه بتتحرك عندك في الطياره يعني وزن زياده، يعني more complexity في السيستم، يعني headache، يعني يستحسن لو تبعد عنها. خلاص، بس ده لا يعني برضو ان انا ممكن في يوم من الايام اطور النظام ده واخليه كويس واحسن، وتلاقي كل الطيارات بقت مورفينج. خلاص، اجين الحاجه اللي وحشه النهارده مش ضروري تفضل وحشه على طول. خلاص، برضو هلاحظ ان انا عندي طيارات كتير قوي بتستخدم ما يسمى بالدلتا وينج. as a matter of fact الاف 14 دي وانس لمت جناحها لورا بقت دلتا. اغلب الفايترز هتلاقيها دلتا. almost كل السوبرسونيك هتلاقيه دلتا دلوقتي. اوكي، بيزيكلي الاستراكشر اتلم بقى وخد الشكل اللي انت عاوزه. طب ليه اخليه كده حر؟ ما تلمه كويس وتخلي الاستراكشر ماسك نفسه كويس من غير وزن زياده. لم الموضوع على بعضه احسن. اوكي، الكونكورد هنا مثلا دلتا وينج وملهاش، لا ليها كونكورد كان ليها تيل، لا ملهاش هوريزونتال ستابلايزر. عندك الميراج 2000. مصر عندها كام طياره اللي فيكم بقى المفروض من هنا ورايح كلكم تتابعوا اي طياره في اي حته طايره وتبتدي تتفرج عليها. والطيور المفروض بقى تبتدي ايه، انا عايز ايه، الهوس بتاع الطيران ده يبتدي يلحسكم كلكم. خلاص، ابتدي بص على الفايترز وهي كلها هتلاقيها كده. بعض الفايترز زي الميراج 2000 مثلا ملهاش هوريزونتال ستابلايزر. اوكي، بتطير كله في الجناح بتاعها. عندنا الميراج 2000 في مطار البريجات، دي مش اسرار عسكريه يعني. اوكي، اف 16 في غرب القاهره اللي هو على اول طريق صحراوي، فاللي ماشي على طريق مصر اسكندريه الصحراوي كتير بروبلي هيشوف الاف 16 الميراج من حين لاخر. اوكي، اخيرا السواب فورورد. ودم كده لما اكلم سواب باك وسواب فورورد ودلتا وما اعرفش ايه، this is not all the story. في النهارده بنتكلم على سكيود وينج، جناح مش بدل ما هو عامل كده عامل كده. اوكي، السواب فورورد بنحتاجه للاستابيلايزيشن بتاع الاستراكشر مش الايروداينامكس. السواب فورورد له مميزات في حاجه اسمها الفلاتر. السرعات العاليه لما بيبقى عندك جناح بالشكل ده ممكن الجناح العادي ممكن تلاقيه ابتدى يرفرف لوحده ويتكسر. اوكي، this is an advanced issue ما بنتكلمش عنها usually undergraduate، بنتكلم عنها في graduate studies. خلاص، لكن still this is not so common to see. يمكن يبقى common مع زيادة سرعات الأجنحة أو الطيارات بشكل عام.